محلى الثمار في زماني سر يا زماني ابقى يوا ماشي هوا الأشجار في عام 2005 بدينا في إدارة تراث عمراني أننا نبغي نرقم الأشجار، نعرف نوع الشجرة اسمه باللاتيني وسنة كم تقريبا زرعوا الشجرة هذه. سألنا الخبراء قالوا بتقصون وتعرفون، قلنا لا ما ينفع. أنا مواليد 1961 61 والشجرة أيامي أكبر كانت من هذه، شفت غصون، فيعني قد توقعت 20 سنة قبل يعني 1940 مثلا زارعين الشجرة. قلت للوالد الله يرحمه، قال أنا صغير ألعب فوق الشجرة. عجيب. فالوالد 1929 فيعني تقريبا 1910 في هالحدود الشجرة مزروعة. تخيل يعني أبوي كان يلعب على هالشجرة ويدك بعد ويدي كان يلعب على هالشجرة. هلا أبويا، حياك الله. تبغى أبدأ بالسؤال التقليدي مال البرنامج ولا؟ مثل ما تحب. ليش لا؟ السؤال التقليدي والمهم بصراحة، كيف حالك؟ الحمد لله على أحسن ما يكون، راضين مثل ما نقول بقضاء الله وقدره. وأنا أقول المسلم مثل ما يقول الرسول صلى الله عليه وسلم دائما هو في خير، إن أصابته ضراء شكر وإن أصابه خير أيضا شكر. الحمد لله أمور طيبة، مرتاحين، نعم الله كثيرة، الحمد لله. وتحس أبويا هالجواب دائما لو سألتك السؤال قبل سنة ولا 5 سنين نفس الجواب بيكون؟ يمكن فترات يكون شوي مختلف، لكن يعني الوضع الحالي نقول الحمد لله. الحمد أمور لله. طيبة. اليوم أخذنا جولة وايد حلوة في الفريج. هني فريجك أنت مفروض أقول، مش فريجي أنا يعني. ولا بالفريج باللغة العامة يمكن الحي ولا المنطقة اللي نحن فيها. فبداية حتى اليوم أبغى أنا أستمتع أكثر معك عشان أنا شفت الأشياء وكل الخيال اللي عندي من اللي أنت تسرده. أبغاك أنت تقول لي عن طفولتك أنت، طفولة أبو أنس ولا رشاد أبو خش؟ أنا مواليد 1961، مثل ما الوالدة مسجلة في أول صفحة من المصحف 20 شعبان الساعة 5 الفجر. ترجموه بالإنجليزي إلى 26 فبراير، طلع غلط مو بصح. صدق والله؟ 20 شعبان بيكون 6 فبراير، لكن الظاهر كتبوا 6/2 بعدين قروه 26 الظاهر. يوم الاثنين الفجر. ولد في مستشفى المكتوم، طبعا كان المستشفى الوحيد اللي موجود في دبي. ولما أنا ولدت تو جسر المكتوم ما مسوين، فاللي يبغى يروح من بر دبي إلى بر ديرة كيف يروح؟ إما بالعبرة أو بالسيارة اللاند روفر، تروح لين نهاية الخور وين العوير الصناعية وتلف مرة ثانية وترجع لديرة. فالوالدة الله يحفظها تخبرني تقول شو سووا خالي عقيل الله يرحمه، وقفوا السيارة في ديرة عند العبرة من ديرة، فيروحون بالعبرة لين ديرة ويركبون، لأن مستشفى المكتوم أيضا مو بعند الخور، داخل شوية. العبرة حق الشخص اللي ما يفهم شو العبرة هو القارب الصغير، مثل ما يسمونه بعض المناطق العبارة، يعني تعبر من بر دبي إلى بر ديرة، قارب صغير للعبور بين الجهتين، بين خور دبي من بر دبي إلى بر ديرة. فولدت هناك وكم يوم كنت في المستشفى. بعد ذلك عشت في هذا الفريج اللي هي سابقا فريج البستكية أو منطقة الفهيدي التاريخية حاليا، حي الفهيدي. وطفولتي أكثر هني، يعني بدايات أنا طبعا دخلت الأول ابتدائي ما كان في روضة، دخلت أول ابتدائي أنا وأخوي شريف وفؤاد مع بعض كلنا. في نفس الصف. في نفس فؤاد دخلوا الصف الثاني، كان فاهم شوي أكثر. كان عمري 4 سنوات، يعني 1965. الناظر الظاهر سألني، كان اسمه كمال صبري مصري. دخلت مدرسة الشعب وكنت صغير يعني. طبعا سموه مدرسة الشعب لأن الشعب هم اللي بنوا المدرسة، تبرعات الأهالي. طبعا كانت المناهج والكتب والمدرسين في الغالب على نفقة حكومة الكويت جزاهم الله خير، سواء كان التعليم أو كان الطب أيضا، يعني مستشفى الكويتي وبعض العيادات في كل الإمارات تقريبا كان على نفقة حكومة الكويت، لأن الكويت طبعا بترول عندهم من قبل، وهذا كان قبل الاتحاد. المهم يعني الصف الأول ابتدائي ثاني. من القصص الحلوة طبعا لما كنت في الصف الخامس
هذا كان أول مرة أشتغل في العمل التطوعي. كان عندنا أستاذ علوم اسمه أستاذ خالد الشوى الله يرحمه، أسس عندنا نادي أو فريق الصحة المدرسية. طلبوا منا نسوي الكوتات تبع الأطباء، سوينا كوت لين هنا ومكتوب على الصحة المدرسية. فإحنا شو شغلنا؟ الشباب اللي يلعبون كرة ويتكسرون، اللي مجروح في ريله وفي إيده وكذا والدم، يجون عندنا. طبعا سوينا تدريب بسيط كذي، ننظف لهم بالكحول، بعد ذلك نحط الباندج عليه ونربط لهم. وهذه كانت من بدايات العمل التطوعي. المدرسة اليوم الدراسي طبعا نقول يعني أيام الأسبوع شو نسوي؟ الصبح طبعا نبدأ في الغالب نروح بالسيارة. كان يدي الله يرحمه عبد الواحد فكري عندنا سيارتين لاند روفر زرقاء. بعد الصبح أول النهار خاصة في الشتاء شو لازم نسوي؟ نضرب الهندل. تعرف الهندل عشان تشغل السيارة، تسخن الماكينة. تسخن الماكينة بعد ذلك تشغل السيارة. نروح في الغالب بالسيارة للمدرسة ونرجع أيضا بالسيارة. بعض الأوقات مشي يعني بين البيت نعبر السوق وعلى طول الرفاعة يعني الغبيبة، وإن كان يعني مشي يمكن 10 دقائق ربع ساعة بالكثير، يمكن كيلو يعني. المهم يعني لين الظهر قول 1:30 2 في المدرسة، نرجع البيت نتغدى، يمكن شوية نرتاح. يوميا من صلاة العصر لصلاة المغرب رياضة في الفريج في السكيك. ويعني حلوة كانت، أشكال وألوان، يعني نلعب كرة قدم كل يوم شيء. وأنا طبعا من الناس اللي عندي هوايات وأجمع أشياء. فمن الصغر مثلا عندي نجمع طوابع، وبعض الهوايات هذه فعلا أتعلم. يمكن جمع الطوابع من أكثر الأشياء اللي تعلم الناس يعني عمرنا 6-7 سنوات نسوي جرد سنوي. عندي لنا الحين دفاتر مال 1966 67، كان عندنا 1000 صار 1200 1400. طبعا في الغالب كنا شركاء، أنا مثلا ولد خالتي صالح فكري الله يرحمه، شفيق فكري، نجمع مع بعض. والطوابع الزيادة اللي عندنا نتبادل. تقول كيف تحصلون الطوابع؟ من وين؟ العصرية نروح السوق الكبير وين دكان الوالد وكذا. طبعا تجار القماش والتجار كله في السوق يحصلون رسائل من تشاينا، من تايوان، من دول ثانية، هونغ كونغ. فالظروف كلها يرمونها في الزبالة، واحنا شغلنا نروح العصرية نجمع الظروف هذه ونجيب البيت. طبعا نحطه في الماء لين ما الطابع يتبلل وينشال، نقص الظرف على مكان الطابع، وبعد ذلك نحطه لين ما ينشف وكذا. يوم نروح السوق ايضا التجار القماش، شايف القماش الطويل في النص في مثل ورق طويل، نجمع كل واحد احنا 5 6 نجمع لنا 10 من السوق ونشيله ونجيب الفريج ونلعب عاد سيف وما ادري ايش ودرع وكذا. ايام نروح خور طبعا يم بالبيت، نصيد اسماك صغيره ولا شنايب، القبقوب الصغير هذا. عندنا لعبه المسطاح، تعرف المسطاح اللي هي مثل الكريكت مثل البيسبول، ويم بالبيت هذا كنا نلعب. وكنت اخبرك ان مكان ما نوقف يعني نحس كذي مثل جدار وحصى. مرات لما نلعب كرة مرة نشوت الكرة، مرة نشوت الحصى البحري هذا المرجاني أو الصدفي. بعد ذلك طبعا لما كبرت واشتغلت في البلدية عرفت أن هذا جزء من سور دبي. احنا نلعب فعلا، هذا سور دبي كان خط النهاية مالنا يعني. طبعا كان في سور حوالين مدينة دبي مبني في 1800 مع نفس فترة حسن الفهيدي لحماية المدينة من أي غارات أي هجوم أي كذا. والسور ما في ارتفاع تقريبا 2.5 متر، والارض 45 الى 50 سم يعني شيء بسيط يعني. وكان عليه 3 ابراج موجوده. هذا البرج الغربي الحين العبره هنا، وبرج عند حصن الفهيدي، والبرج الشرقي اللي هو هنا ايضا تم بنائه مؤخرا. لنا قصه بعد مع البرج هذا. كان في ملعب الكره مالنا احنا، وجزء من السور هذا نلعب الكره، مره نشوت الكره مره نشوت الحصى، ما ندري الحصى مال شو هذا. لما شفت الصور وعرفت عرفت ان هذا سور، احنا نلعب في السور نفسه. من الاشياء بعد طبعا يدي عبد الواحد كان عنده مزرعه في كلبه. العاده بالصيف كنا نروح نتم مثلا 4-5 ايام، فكان عندي هوايه ان اصيد الفراشات بعدين انشفهم واحطهم في الدفتر، ولين الحين عندي الفراشات صار لهم يمكن 50 سنه يعني. قل لي عن اول، هاي القصه انا وايد تعجبني عشان ما اظن وايد ناس يعرفونها، يمكن في بعض الناس يعرفونها لو سمعوا لقاءاتك، بس اول نبذه ولا طعم
للهندسة المعمارية في حياتك؟ وشوف بيتنا يعني في فريج منطقة الفهيدي بيت قديم، بيت كان كبير وبيت جميل جدا. يعني يدي الله يرحمه لما بنى البيت زخارف كثيرة مثل كل بيوت المنطقة، لكن أكثر بعد. 3 براجيل، كل برجيل شكل 6 فتحات، 4 فتحات، فتحتين. فأكيد يعني الإنسان وهو عايش، غرفة النوم عندنا زخارف هذه هندسية متداخلة وكذا. الآن أنا موجود أيضا في بيتي الحالي، ففي انطباع فني موجود أكيد. يعني هذا، وأنا من الصغر أحب الرسم. أول طبعا تأثير معماري قوي كان في عام 1974، عمري 13 سنة. مهندس بريطاني اسمه بيتر جاكسون، أكبر مني تقريبا ب10 سنوات، كان متخرج ومعطيني مهمة أن روح امسح لنا إحدى البراجيل، أبراج الهواء الموجودة في دبي. جاء للقنصلية البريطانية هني في دبي وقال، كان جاي من لندن، أبغي أمسح لي بيت. وفي واحدة اسمها آن كولينز كان زوجها يشتغل في السفارة، قالت أنا أعرف عائلة فكري وممكن يرتبون لك، لأن خالي عقيل الله يرحمه وأمين كان يدرسون طب في بريطانيا، فكانوا على علاقة مع القنصلية البريطانية. المهم راحوا المحل اللي في السوق جنب المسجد، قال لهم هالكلام وكذا. بيتر قال لهم أنا أبغى، وقالوا خلاص تعال باكر وتمشي. فيوم الثاني هو راح العصر، قالوا تعال العصر. فأنا طبعا بعد الدوام بعد المدرسة قالوا له أنت خليك وياه ساعده شو يبغي. إنجليزيتي طبعا مكسرة، يعني عمري 14 سنة، اللي دارسين في المدرسة شوية وكذا. المهم جبت البيت وشاف البارجيل، شاف البيت أجمل من البارجيل. فسأل الوالد قال ممكن أمسح البيت بالكامل؟ قال امسح البيت بالكامل. فأنا كنت أشتغل معاه المساح، يمسح كل زاوية في البيت وأنا أساعده من هنا لهنا. واليوم الثاني معاه الدفتر السكتشز ويرسم السكتشات، كان يرسم بشكل جميل جدا. فحبيت الرسم وحبيت السكتشات اللي هو يرسمها، وحبيت العمارة أيضا. يعني طبعا احنا كنا نوصل الصف العاشر لازم تختار إما علمي أو أدبي. لو أنت مجالك رياضيات وفيزياء وكيمياء تروح علمي، مجالك أدب وبلاغة وشعر أمور هذه تروح أدبي. العمارة وين؟ النص. شوف أنا مثلا ما أحب الفيزياء ما أحب الكيمياء، لكن أحب الهندسة، أحب الرسم، أيضا أحب التاريخ والجغرافيا والشعر والأدب. ففعلا العمارة هو اللي وسط بين الاثنين، لأن في فن وفي رسم وأيضا في هندسة وفي شوية علوم وكذا. نسبتي في الثانوية العامة ما كانت وايد عالية، قالوا لا ما بيخلن، لازم تدرس جامعة إمارات، تروح تدرس عمارة والهندسة في جامعة إمارات. لا أبغى أروح أمريكا. طيب شو الحل؟ قال ما في إلا تروح تشوف معالي الوزير. عمري 17 سنة أنا متخرج. معالي الوزير معالي الوزير. دخلت على معالي الوزير، توفي الله يرحمه عمران تريم، وشاف الدرجات قال شو عندك؟ قلت والله أبغى أروح أمريكا. قال لا درجاتك ما تسمح لك. قلت له أخوي هناك وأنا أحب العمارة وكذا وكذا وكذا، يعتمد. ورحنا أمريكا، طبعا قصص كثيرة. المهم رحت أمريكا وأنا أدرس العمارة، طبعا بيتر جاكسون وكتيب بيتر في مخي، أدور طبعا مو موجود. تخرجت رجعت اشتغلت في البلدية، أدور بيتر جاكسون وين؟ ما موجود. أسأل الاستشاريين مقاولين we don't know، يمين يسار حاولت ما في، غير موجود. لين عام 2002 28 سنة من يوم ما شفته 74. كنت في الجامعة الأمريكية في شارقة، كان في مشروع تخرج للطلبة وندوة عن العمارة وكذا، وبعض الناس المدعوين للحفل هذه. فواحد إنجليزي طويل، طبعا خلاص أنا الصورة لا في صورة ولا شيء يعني لبيتر جاكسون أنا أتذكره وكنت صغير يعني. شوف واحد إنجليزي طويل، هلو I am بيتر جاكسون. أنا انصدمت شدي، يعني واحد تبحث عنه 28 سنة. قلت له أنت اللي مسحت بيت فكري أو بيت بوخش في منطقة الفهيدي بالسكية؟ قال يس. قلت انزين أنا الولد اللي كنت أساعدك. فمن ذاك اليوم طبعا صار بيننا علاقة وثيقة جدا، خاصة أننا نفس المجال، يعني هو كان يحب المباني التاريخية وأنا شغلي كان أصلا مباني تاريخية، والعلاقة وثيقة جدا طبعا مع بيتر. أقول له أنت معلمي الأول يعني في مجال العمارة. من ضمن تصميم المتحف طبعا الجديد اللي صار انه في مثل ويندوز لكل متحف مثل هذه،
فيكون في 3-4 لوحات. هذه طبعا ويندو قاعد يراوي شجرة آل مكتوم. مكتوم بن بطي أول حاكم لدبي إلى صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم اللي هو الحاكم العاشر أظني. في 3 فروع طبعا للشيخ مكتوم الأول، فرع الشيخ حشر، فرع الشيخ مانع، وفرع الشيخ بطي بن السيد. لكن أكثر طبعا حكام دبي كانوا من فرع الشيخ حشر. فراشد بن سعيد بن مكتوم بن حشر بن سعيد بن مكتوم بن بطي بن السيل الفلاسي. تمام، من عام 1833 والى الان. الشيخ سعيد طبعا. دائما المناطق القديمه نلاحظ ان فيها سكيك ضيقه. صح. تشوف الحين منطقه مظلله. وكل ما احنا الحين في شمس. وكل ما البيوت تكون متقاربه اكثر، السكيك ضيقه، الظل يكون اكثر. يعني حتى فصل الصيف طبعا في الصيف عندنا الشمس متعامد بشكل اكثر. الصيف يعني الشمس الظهر يكون هني، في الشتاء مثل الآن يكون نازل أكثر يعني، لذلك يستوي عندنا الصيف والشتاء. لكن حتى فصل الصيف السكة مع الضيق نحصل الشمس تقريبا ساعة فقط، الباقي ظل. الظل طبعا لو درجة الحرارة في الصيف نقول 45 درجة، في السكة بتكون 35 درجة. هذه ناحية واحدة. الناحية الثانية الأكثر السكيك متجهة شمال جنوب. نحصل احنا الرياح من الشمال، لما الهواء يجي الى مكان ضيق شو يستوي؟ سرعه الرياح تزيد، فيعطيك نوع من التكييف كأنه مروحه. تلاحظ الحين الهواء مثلا جاي سواء يكون من الخور او من الجهه هذه، فمثل فانل يعني. فانل، ايوه، او تانلينج او فانلينج، نفس فكره برج الهواء البارجيل. هذاك البارجيل يبقى من فوق لتحت، من فوق لتحت، وهذا افقي ماشي بين السكيك. كثير من المباني الحديثة أيضا الآن تروح مثلا عند برج خليفة وكذا، تشوف في أماكن الهواء ماشي بقوة في المناطق هذه. كثير من الناس يسألون عن الجسر هذا، ليش في جسر بين بيت الشيخ سعيد وهذا البيت؟ كان بيت الضيافة. هذا أي بيت الضيافة، لما الشيخ كانوا يجون ضيوف من مناطق ثانية يسكنون في هذا البيت. وهذا الجسر اللي كان ينتقلون بالضيافة الغداء والعشاء من الجسر هذه ينتقلون إلى البيت الثاني. في 1956 57 لما جو المدرسين من مصر ومن فلسطين لمدرسة الشعب صار بيتهم هنا. نفس الشيء كان يعني ضيافة، كانوا في ضيافة الحاكم أيضا. استضافة تصير من هالجسر. الأكل الطبخ هنا في بيت الشيخ سعيد وتروح له. الآن طبعا هذا صار متحف للشعر، متحف للشعر العربي. بيت الشيخ سعيد طبعا هو قلب المنطقة، يعني اللي عايش بالشيوخ. البيت أنا أول ما اشتغلت في البلدية كان مفروض البيت يكون متحف للوثائق التاريخية والصور. كان على من عام 96 لين تقريبا قبل سنتين كان متحف للوثائق التاريخية والصور. ولكن الآن مع المشروع الجديد لمنطقة الشندقة تم تخصيص هذا البيت أن يكون تاريخ آل مكتوم، من الشيخ مكتوم الأول إلى الشيخ محمد بن راشد. التاريخ كله موجود في هذا البيت، وهذا قلب الشندقة مثل ما نقول يعني. البيت طبعا موقع استراتيجي جميل جدا. يعني الشيخ سعيد الله يرحمه هو جالس في المجلس يشوف البحر الخليج العربي ويشوف الخور، أي سفينة داخلة طالعة من الخور الرقابة من هنا، فكنترول كان في المنطقة هذه. زين، أنا عندي سؤال، هذا شخصي وعام. شخصي مني أنا عندي فضول يعني أبوي أنا وأنا صغير لين الحين دائما أسأل نفسي ليش عندك هالروح المثابرة؟ يعني يمكن وايد ناس يعرفون هالشيء ويمكن وايد ناس ما يعرفون هالشيء، بس أنا شفتك يوم فزت في جائزة أظن أفضل موظف حكومي في الإمارات. نعم، وشفتك في دبي. إن ما كان عندك فريق عمل يالس. اسمح لي، مو بس عن الموظف الحكومي، يمكن انت ما تلعب دور فيه، لازم ناس اللي اظن يصوتون لك واللي يختارونك، صح؟ لا، كان تقدم التقرير والسي في مالك والبورتفوليو. اوكي، كتاب. فهذا بقول ما بقول شيء وايد على هالشيء، عشان هذا لازم انت تقدم معلوماتك والحقائق والناس اللي يحكمون. بس اتذكر حتى في انتخابات المجلس الوطني في ناس عندهم فرق عمل وتصوير وسوشيال ميديا وايد. انت كنت هالقد منظم، واتذكر كيف كنت تسوي SMS حق كل حد وتسوي جروبات وتسوي واتساب وتتصل حق ناس عشان تشوف لو بيصوتون لك، وسويت حملة لنفسك مع نفسك، يعني ما احتجت وايد ناس يساعدونك في الاشياء.
فمن طفولتي لين يومك هذا دائما اشوفك يا ابوي يوم يحط شيء في مخه وايد يثابر وايد، يعني عندك شغف تجاه الهدف، ويكون يمكن مخك محصور على هدف معين، وبعدين صدق اظن ما تفكر في وايد اشياء ثانيه، تكون مركز في هالنفق هذا لين ما تحاول توصل الهدف مالك. فدائما كنت اقول من وين هالشيء وليش؟ عشان لو موضوع رزق الحمد لله اشتغلت سنين وسنين وانت استقريت اخر شيء وما تحتاج يمكن رزق ولا فلوس، بس في شيء اعظم، يعني في غايه اهم. حتى الحين انت تقول خلاص انا تقاعدت، بس دائما ما شاء الله او في محاضره او مسافر او تكتب كتاب او فاتمنى السؤال وضح على شو طبيعه شخصيتك في كل هالانجازات وليش؟ اظني جانبين. في ايضا جينات اتوقع. يعني احنا الوالد والجد تجار، والتاجر طبعا لازم يكون منظم جدا. يعني انا طبعا عملي في مجال التراث العمراني والتاريخ دخلت كثير في الوثائق، آلاف الوثائق وأكثر من 40-50 ألف وثيقة، يعني سواء عندي في البيت أو اطلعت عليه وكذا. التاجر القديم منظم جدا، يعني دفاتر الجد عندي لين الحين نماذج منها، عندهم دفتر اليومية كل يوم. طبعا الجد البداية أقول 1903 كان يشتغل في تجارة الأغذية، الرز يجيبون من الهند من باكستان، السمن، الأمور هذه، بالإضافة لتجارة الملابس. رسالة واحدة بس وثيقة حصلت للجد في 1929، وهذا أهمية دراسة الوثائق. عرفت أن أيضا سنة واحدة بس اشتغل في تجارة اللؤلؤ، مول سفن عشان يروحون الغوص. والتجارة طبعا هو يشتكي، كاتب رسالة لحاكم أم القوين أنه لما كان الناس يطلعون للغوص لازم السفن تطلع مع بعض وترجع مع بعض، ما حد يرجع قبل ويبيع قبل الناس. فهو يشتكي ان بعض السفن من ام القوين راده قبل الموسم. يعني المهم كاني انا ورث، يعني انا اتذكر الوالد الله يرحمه قبل ما يسافر يسجل شو ياخذ معه في السفر، 1 2 3. انا طبعا اول كنت اسجل في ورقه، الان كله في الموبايل ولا في الكمبيوتر، اظن عندك نفس الشيء. فعلا انا عندي نوع من الانفراديه، يعني ما اعتمد كثير. بعض الاشياء اعتمد طبعا سواء لما كنت في البلديه ولا في جمعيه التراث وكذا، لكن بعض الاوقات تشوف اللي حوالينك مو بالحماس اللي انت موجود فيه، فتشوف ان افضل ان انا بروحي اسوي بدل ما اجلس ورا فلان سوي ما يسوي وسوي ما يسوي. لا خلاص انت بروحك خلص الشغل. يعني من الاشياء في المجلس الوطني الاتحادي لما ترشحت، طبعا اعطونا اسماء ما ادري كم كانوا، كم الف اسم، اسماء مرتبه من الالف الى الياء. أنا أبغي الأسماء على أسماء الأسر والعوائل والقبائل. فقمت رتبتهم عندي بروحي، هذا عائلة كذا عائلة كذا عائلة كذا. فأتصل في الشخص، يعني 19 يوم جالس من الساعة 8 الصبح لين 11 في الليل بس أتصل، أروح أصلي وأتغدى. وهذا يمكن فعلا مثل ما قلت يعني كان يبغي له جهد كبير جدا. أنا طبعا الحمد لله عندي خطة حاط ل 30-40 سنة، خطة عشرية خطة خمسية. سنة 2024 شو أبغى أسوي، عندك أمور واضحة. وأيضا قضية التوازن، لازم توازن. يعني مثل ما قال الرسول كلكم راع وكلكم مسؤول. فعندك نفسك، صلاتك، دينك، عبادتك، عندك زوجتك، عندك أولادك، عندك الأقارب، الوالدة، الوالد الله يرحمه، حتى الوالد طبعا له حق أنك تدعي له وكذا وتتصدق عنه وكذا. عندك الأصدقاء، عندك العمل، عندك الوظيفة، عندك التخصص. مهم أن 24 ساعة هذا توزعه على كل هذولي أو الأسبوع. وطبعا نقول صعب جدا أن كلهم تعطيهم الوقت يعني يمكن الوالدة تحتاج باليوم 5 ساعات الأسبوع، لكن ما عندك مثلا. لكن لا تقصر، على الأقل تصل للجميع. فعلا لما تنظم وقتك تستفيد بأقصى استفادة، ما يكون عندك وقت ضايع. انزين جاوبنا السببين ليش انت سويت كل الاشياء، من ناحيه التنظيميه ومن ناحيه الانفراديه في بذل الجهد، بس ما جاوبنا شيء واحد، ليش؟ شخصيه. انا احس من الصغر كان الحمد لله عندي شخصيه قياديه. يعني من يوم ما عمري 5-6 سنوات الفريق اللي عندنا في الفريج شباب انا الكابتن. هذا اول فريق، ولين الحين عندي الاوراق، ومنه الدفاع منه هجوم، انا المخطط، منه الحارس، منه يهجم كذا. كبرنا شوية في عام 72 بدايات، سوينا فريق الاتحاد مع بداية تأسيس الاتحاد.
الملعب كان في مصلى العيد، مصلى طبعا مرتين في السنة يستخدمونه والباقي احنا مستخدمينه ملعب كرة. كان مع أخونا الله يحفظه خالد الشيراوي، كان هو رئيس الفريق وأنا كنت كابتن الفريق. وعندي الحمد لله نوع من العطاء، مثل ما قلت يعني شكسبير يقول لو تبغى تكون أفضل من غيرك أدي وأعمل أكثر من غيرك. لو الناس يطلعون من الدوام 2:30 أنت تطلع 3:30، تشتغل أكثر، تعمل أكثر، تستفيد أكثر يعني. والحمد لله يعني بعد مثل ما يقولون دائما تترك الأثر الطيب. يعني في ناس يشتغلون في منصب 15 سنوات يطلعون الناس يسبونهم ويلعنونهم، والحمد لله في أنا يعني الناس اللي الحين مضى 7 سنوات لين الحين أشوف الإخوة والأخوات اللي اشتغلوا معي يعني في البلدية ولا في الجمعية، دائما الحمد لله في إلى الآن في اتصالات وأمور طيبة يعني يذكرون بالخير الحمد لله، وهذا الإنسان يبقى له فيها الحياة يعني. الدتشة هذه طبعا الشيخ سعيد كان يجلس في المكان هذا العصرية دائما، الشيوخ كانوا يجلسون في المكان هذا على هذا يعني مكان الشيخ سعيد هذا، وباقي الشيوخ يجلسون في المكان هذا. لما وصل الراديو صوت العرب من القاهرة وكذا، فكانوا يحطون الراديو في الدريشة هذه، والناس يتجمعون هنا يسمعون الأخبار الحرب العالمية الثانية وشو صار، ما في راديو إلا هنا، الناس كلها تتجمع هنا والشيخ جالس والأعيان جالسين فيتسمعون الأخبار اللي كان شو تصير في العالم، خاصة صوت العرب من القاهرة والبي بي سي من لندن، هذه الإذاعات اللي كانت موجودة يعني. هذا طبعا كل بيت له مجلس، تعرف المجلس من الدرايش المفتوحة، وهذا يكون الصيفي أو خاص بالشيخ، لكن غرف النوم تشوفها بالطريقة هذه نافذة ولكن مسكرة، مو مسكرة كامل. الإضاءة تدخل من هني، هذا ممكن تصورونه بعدين ما تشوفه إلا تنزل من الداخل. الهواء يجي يضرب في الجدار ويدخل داخل، يوجه الهواء إلى الداخل، فهو مسوي نافذة ويبغي الستر أيضا في فتحة؟ في فتحة من الداخل. هني هني؟ أي. اوكي. فالهواء يدخل داخل والناس جالسين تهوية طبيعية. الفتحات الصغيرة اللي فوق هذا الهواء الحار هو يرتفع في الغرفة يطلع من هنا، فعلى طول تهوية شغالة. كيف كانوا يفكرون بهالتصاميم والهندسة من قبل؟ هذه عمارة متطورة على مدى أكثر من 500 سنة، فلذلك أنا أقول العمارة اللي حاليا عندنا في الإمارات وفي الخليج كم صار لها 50-60 سنة، يبغينا بعد 200-300 سنة حتى نوصل للسستينابيلتي والاستدامة وأفضل المواد. في تطور كبير يعني بين 1960 إلى الآن، جدران العازلة، المواد الكذا، لكن ما زلنا قاعدين نتطور يعني. الإمارات بشكل عام أبوي بلاد صغيرة يعني عمرا، يعني نقدر نقول 50 سنة يعني أصغر عن أبوك الله يرحمه، أصغر عنك أنت تقريبا في عمري تعرف. فيوم تفكر في أي دولة في العالم مستحيل تفكرها مقارنة بعمر إنسان، بس الإمارات على كل التطورات اللي مرت فيها أنت من الأجيال اللي عاشت التغيير السريع والتطور السريع المعماري والاقتصادي الاجتماعي، حتى من ناحية السياحة اللي صارت هني، فشفت وايد أشياء. يعني يعني أنا ما قادر أحط عمري في عقلك وفي منظورك، ولكن يوم أنت تشوف بلاد يعني لو نيلس الحين نمشي حتى برا هني بتقول لي أنس ما كان في شيء، كان تراب، ما كان في شيء. فهل شيء وايد غريب إنك أنت تقول كيف أنا كانت طفولتي وشو أشوفه اليوم. هي مثل ما يقولون هذا يعني معجزة دبي ومعجزة الإمارات، يعني الله يحفظ الحكام كلهم. ما في شك يعني النظرة المستقبلية خاصة في دبي، يعني الله يرحمه الشيخ راشد كان ينظر ل 30-40 سنة إلى الأمام، الله يحفظه الشيخ محمد نفس الشيء، يعني قاعد ننظر إلى 2070 2071 و2171. مثل ما ذكرت يعني أنا عشت البدايات، ما كان في كهرباء، ما كان في ماء حلو في البيوت طبعا، وعشنا الفترات هذه كلها. يعني في الصيف في الغالب ننام فوق السطوح لأنه ما في كهرباء، طبعا مع الرطوبة الشديدة أنت تقوم الصبح رطوبة كل جسمك رطوبة يعني. مرات لو الجو حلو مثلا الظهر مثلا ما تقدر تنام، طبعا ننام تحت البارجيل، طبعا برج الهواء هذا كان مثل ما نقول عبقرية هندسية، يعني كيف
يعني الأمير تشارلز لما كان أمير الملك تشارلز الحين زرنا في هذا البيت وفتحنا له البارجيل هنا، وقف تحته unbelievable قال لأن فعلا أنت برا تحس بالصيف ما في هواء ما في شيء. البرج الهواء مرتفع، يلتقط الهواء من أي اتجاه 4 اتجاهات ويدخل في هذا النفق في هذا العنق، يسرع من سرعته. يعني دراسات طبعا لو سرعة مثلا برا 10 عقد تحت البارجيل يكون 17 18، ففعلا تحس فيه يعني. وهذه كانت الجلسة، هذه البدايات. بعد ذلك طبعا دبي كان الفريج اللي احنا عايشين فيه، السوق فريج البحارنة الشندقة بس، وديرة طبعا فريج الراس والبقية والباقي صحاري. يعني كنت أخبرك يعني وين برجمان، احنا كنا نجلس فوق الحدب في رمضان، هذا بعد صلاة التراويح هذا جلستنا، هذا كلها البقية كلها حدب يعني. ويعني الدولة والمدينة اتطورت بشكل كبير إلى أن وصلنا إلى الطموح. يعني مثل ما يقولون الله يرحمه الشيخ راشد والشيخ محمد لما راحوا نيويورك شافوا الامباير ستيت وكذا، متى قالوا دبي يعني بتوصل لهالمستوى، ولكن الحلم كان موجود. والحمد لله الآن احنا سنوات عندنا برج خليفة، احنا الأول في أطول مبنى في العالم وفي كثير من الأمور الثانية. فرحلة حياة من شيء بسيط جدا إلى ما شاء الله مثل ما قلت أصبحنا من أكثر الدول تطورا، سواء تقنيا ولا خدماتيا ولا شوارع وطرق، وإحنا ما شاء الله الأول في العالم الآن في خدمات الطرق والمواصلات أيضا يعني. يعني أبوي الحين هل تحس يوم تشوف أولادك الله يحفظهم وأولاد الجيل الحالي سواء في أي بلاد عربية ولا أجنبية، هل عشان أنت وايد ذكرت لي يمكن بساطة أيامكم، يعني قلت لي يوم كورة يوم نجمع طوابع، وحتى يوم أنت تتكلم عن الطوابع أنا أقول الصبر اللي يمكن ما بتسمونه صبر عشان ما كان في شيء أسرع، بس أن أنت تاخذ راحتك تحط البريد تبلله تشل الطابع يباله. الحين تشوف جيل أولادنا كيف بسرعة ملولين صح، يعني يمكن ما يقدر حتى يسمع قصة لنص ساعة. فهل أنت تحس في شيء يمكن كان مميز أكثر بطفولة رشاد في وقته وكنت تتمنى تشوفه في هالجيل الحالي، ولا تقول لا خلاص هذا زمن وهذا زمن؟ هو لكل زمان دولة ورجاله، يعني كل زمن في جيله. يعني حتى في مقولة حلوة لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه يعني خاطبوا أبنائكم مثل أيام زمانهم، زماننا كان غير وزمانهم غير والأمور تغيرت وكذا. ولكن يعني من الأمور طبعا أتذكر احنا أول تلفزيون جابوا عندنا في البيت كان سنة 67 68 أبيض وأسود، طبعا ما في ملون، ما في غير محطة واحدة أرامكو من الظهران، وكان في كاريكاتير اللي هو هاركليس جسمه حصان ورأسه إنسان، أتذكر زين يعني هذه. وبعد ذلك فتحوا في 68 تلفزيون الكويت من دبي، ما كان تلفزيون دبي أبيض وأسود. بعدين مع الاتحاد 71 72 تحول إلى تلفزيون دبي الملون. طبعا التلفزيون كان في الغرفة ولازم تركب أريال الهوائي، فاحنا كنا مركبين الهوائي في البارجيل برج الهواء فوق، وطبعا كل ما تيجي رياح شمال اتحرك، فأخوي فؤاد تحت وأنا أطلع فوق السطح شوية يمين شوية يسار شوية كذا لين ما اتعدل. بعدين جابوا لنا جهاز اوتوماتيك، يعني تركب شيء عليه من تحت انت تحول وهذاك يتحول من فوق. شوف هذا نسميه المسننات او الشرافات. ليش عشان حمام ما يوقف؟ لا ليش مو شوف هناك في حبتين. احنا لما نشوف هذا شو معناه؟ يعني هذا كان مستمر، الغرفة هذه مضافة فيما بعد. في الأصل 1896 لما بنوا بيت الشيخ سعيد كان مثل حصن الفهيدي، هذه نفس اللي موجود على حصن الفهيدي. فهو الحصن طبعا عبارة عن قلعة زائد سكن للحاكم، والبيت اتطور على مدى مراحل. فهذا كان دور ما دور البيت المسننات هذه. فهذه الغرفة الصيفية مضافة، في غرفة صيفية للشيخ سعيد مضاف، والأسرة مثل ما تمتد، يعني ولادة الشيخ راشد، ولادة الشيخ سعيد، زواج الشيخ راشد يسوون له غرفة، شيخ خليفة يسوون له غرفة، الأولاد ولدوا شيخ مشتوم شيخ يسوون له. فداخل البيت أيضا موزع ل4 أقسام، كل جزء من العائلة اللي يسموه الأسرة الممتدة. يعني كل ما الأسرة تكبر كل ما الأفراد يزيدون. شو أهمية أبوي التراث؟ الحين في ناس بيشوفون
المقابلة في أي بلاد كانوا، مدى أهمية التراث بالنسبة للوقت الحاضر اللي نحن فيه؟ شعار الجمعية عندنا مقولة الشيخ زايد الله يرحمه: من لا ماضي له لا حاضر له ولا مستقبل. مهم جدا أنك تحافظ على تاريخك وتراثك. كل دول العالم من جوانب كثيرة، جانب أن هذا تاريخك أول شيء. ثاني شيء أنا أفتخر أن عندي تاريخ 1000 2000 5000 10000 سنة. الآن طبعا صار عندنا شيء اللي يسموه السياحة الثقافية. ناس يزورون دول بس أن يشوفون، يعني ناس يروحون الهند ليش؟ تاج محل. يروحون الصين يبغون يشوفون سور الصين العظيم. يروحون مصر يبغون يشوفون الأهرام. يجون دبي ليش؟ عندنا شيئين برج خليفة، وعندنا الآن متحف المستقبل فعلا جذب. يروحون أبو ظبي يشوفون لوفر أبو ظبي. هذا جانب. الجانب الرابع أيضا مهم جدا، أن وهذه يمكن أهم الأشياء، نتعلم ونستفيد من التراث. احنا فعلا نرمم ونحافظ، لكن أيضا يجب نتعلم. البيت هذا اللي احنا فيه، البيوت هذه عندنا مثلا في دبي والإمارات، ليش كانوا يحطون الحوش في النص الفناء؟ طبعا الفناء شيء قديم عند الرومان وعند الفراعنة وعند الآشوريين، لأنه يعمل لك تهوية طبيعية بدون أي كهرباء. هذه احنا الآن 28 عندنا كوب 28 موضوع الاستدامة. هذه بيوت مستدامة 100%. بداية وصول السيارات إلى دبي طبعا الشيخ سعيد الشيخ راشد في البداية كان عنده حصان. ف 1900 وشيء و30 كان بدايات دخول السيارات إلى دبي. لاند روفر هذا هو نفسه ولا نفس الأصلي اللي كان خاص بالشيخ راشد. المرسيدس هذا أنا أذكره يعني، وكان لي قصة مع الشيخ راشد أيضا يعني. أنا كنت في الثانوية العامة توه مخلص، بيتنا طبعا في الفهدي مقابل مكتب الشيخ راشد الجمارك الديوان، وأنا طالع الظهر رايح أجيب واحد من الشباب كان عنده سوزوكي صغيرة، والشيخ راشد طالع نفس الوقت، فطالعين مع بعض يعني. وصلنا عند إشارة ستراند، أشوف الله يرحمه الشيخ قاعد يطالعني منه هذا لابس عصامه وكذي. فهذه من المرات القليلة اللي أنا شفت الشيخ راشد الله يرحمه. قل لي الشيخ زايد الله يرحمه في كلمة. حكيم العرب. حكيم العرب، كلمتين بس اوكي. حكيم. حكيم. الشيخ راشد بن سعيد الله يرحمه. كلمة واحدة ولا كلمتين؟ ما علينا، نعطيك. مؤسس دبي. مؤسس دبي. الشيخ محمد بن راشد. القيادة. الشيخ محمد بن زايد. الأب القائد ممكن نقول. الأب القائد. الإمارات في كلمة. نعمة. حلو. ونصيحتك أبوي، أنت ما شاء الله عليك أب. هذا في كلمة بعد؟ لا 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 هاي مش كلمة. أنت أب، وأظن تحب الأبوة، وتحب تدرس وتحب تعلم وتحب تثقف. شو تحس أبوي ضروري يوم تشوف الطلاب اللي تدرسهم، أولادك في البيت، نحن والجيل الحالي في الإمارات، على كل التحديات للجيل القادم والتكنولوجيا والسرعة والسوشيال ميديا وحتى خليط الجنسيات في مكان واحد وكل هالاشياء، شو انت نصيحتك لهالشاب والشابة الاماراتية؟ والله نصايح كثيرة. طلب العلم طبعا رقم واحد. تعلم. ما في حد يقول أنا ما أقدر أتعلم، والآن وسائل كثيرة جدا، يعني ممكن تأخذ كورسات على النت في اليوتيوب، كورسات كثيرة في أي مجال تخصص تبغي. مثل ما تقول نستمتع بعد بطلب العلم. تنظيم الوقت من أهم الأشياء. تنظم وقتك. الوقت ثمين، يعني نقول لو باليوم الله يعطينا 36 ساعة يمكن كان أحسن من 24 ساعة. التوازن في الحياة من أهم الأشياء. مثل ما قلنا أعطي كل ذي حق حقه. نفسك، صحتك، رياضة، تعلم، الأهل، الأولاد، الجيران، الأصدقاء، الوظيفة، الشغل. وحط لنفسك أهداف. يعني مثل ما قلت لك أنا حاط إلى عام 2061 بيكون عمري 100 سنة إن شاء الله. إن شاء الله. حاط لنا طبعا هذه الأهداف البعيدة، كل سنة 2050 شو أبغى أسوي وكذا. النية موجودة إن شاء الله، الله لو رزقنا العمر هذه، لكن
الأهداف الرئيسية، الرؤية موجودة، رسالتك أنت في الحياة، شو رسالتك؟ هذا ضروري جدا، رؤيتك في الحياة، لأن من هذا تستنتج يعني أن أكون أبا كذا، أن أكون أخا، أن أكون ابنا بارا، أن أكون مهندسا متميزا، مكتوب طبعا عندي كل هذا. يمكن جزء رابع أيضا في النصيحة مساعدة الآخرين، وايد مهم. كل ما أنت تعطي للآخرين أنت ترتاح. يعني في مقولة حلوة للشيخ محمد ما حافظها، يقول يعني الموضوع مو بالعطاء، لما تعطي الآخرين أنت تستانس بالعطاء، وأنت اللي تفرح وتسعد أنك ساعدت الآخرين، اللي محتاج شيء، اللي عنده مشكلة، اللي عنده شيء ممكن تساعده، فعلا ترتاح وتستانس. هذا على السريع يعني. حلو. في شيء بعد تبون انتم شباب؟ أي سؤال عندكم؟ حلو. تمام. تمام، جميل. شكرا. الحين دور الأهل. الحين دور الأهل. يعتبر في زماني سر يا زماني ابقى يوا